السلام ومرحبا بكم في فيديو جديد. كيف ما كيبان لكم العنوان ديال الفيديو، اليوم غادي نهضر لكم على نجمة برنامج دو فويس كريستينا غريمي، مغنية اللي كانت جميلة ومشهورة واللي حققت نجاح وهي في سن صغيرة، ولكن للأسف النجاح والشهرة ديالها كيساليو في ليلة وحدة. آخر واحد شافته في حياتها كان من المعجبين ديالها، مني قرب منه وهو كيبتسم تيرا فيها قدام البشر بلا شفقة ولا رحمة. شكون هذاك الشخص وعلاش دار هذيك الجريمة؟ هادشي هو اللي غادي نعرفه في الفيديو ديال اليوم. بقاو معايا حتى لاخر الفيديو باش تعرفوا التفاصيل ديال هذه القضيه. وكيف ديما الا كنتوا اول مره كتشوفوا هذه القناه لا تنساوش الضغط على زر الاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. كريستينا غريمي تزادت نهار 12 مارس سنة 1994 بولاية نيو جيرسي الأمريكية. مني كانت صغيرة وهي كتعشق الغناء، كانت كتجلس بالسوايع قدام البيانو وكتغني الأغاني المشهورة بصوتها، ولكن اللي ميزها هو أنها ما تسنات شي شركة ديال الإنتاج باش تكتشفها. حلت قناة على اليوتيوب سنة 2009 مني كان العمر ديالها غير 15 عام، وبدات كتغني الكوفر ديال الأغاني اللي مشهورة. لقات مشاهدات وإعجاب كبير وتشهرت في واحد الفترة اللي قصيرة. كان عندها صوت وإحساس اللي قوي وكانت كتغني الأغاني المشهورة بصوتها، وكانوا عندها مشاهدين ومعجبين كتار. I'm going to be playing on piano, and if some of the notes are wrong, you know, or whatever. I'm playing it for like, I guess a week now. Hope you like it. Maybe it's the things I say, maybe I should think before I speak. الوقيته فاش بدات في اليوتيوب كانت كتقرا، ولكن واحد الوقيته قررت انها تتابع الدراسه ديالها غير من الدار باش تزيد تجتهد في المسيره الفنيه ديالها. وبالفعل هذيك المده زادت تشهرات اكثر وحتى المتابعين ديالها ولاو كثار. مع الوقت كان شاركت في واحد البرنامج سميتو ما يوتيوب وكان جات في المرتبه الثانيه من بعد سيلينا غوميز. هذا النجاح ديالها خلى الام ديال سيلينا انها تمشي وتعرض على كريستينا انها تكون مديره الاعمال ديالها، حيت لقات فيها موهبه اللي غادي تشهر. وبالفعل مني قبلت كريستينا هذاك العرض لقات راسها انها ولات كتدرب مع سيلينا على الغناء ولات كدوز معاها بزاف ديال الوقت. Okay, see ya. And there's Selena Gomez right there. Oh my gosh, hi. Yeah. Oh, I thought it was a web chat. No. Hi. There's Selena. Looking all fabulous from my meeting. Oh, you're always fabulous, dear. All right. Come watch a movie with me. Okay, I will come watch a movie with you. كريستينا مع الوقت قررت انها تمشي وتسكن في لوس انجليس باش تواصل في التدريبات ديالها ودير علاقات جديده في الميدان الفني، ولات كتقدم برامج فنيه على الانترنت وخرجت اول البوم ديالها ويد لوف. سنه 2014 كريستينا قررت انها تشارك في البرنامج الامريكي الشهير دو فويس. اللي كان كيتفرج في دو فويس ديال الاجانب غادي تعرف عليها مزيان، حيت كانت تشهرت بزاف بواحد المقطع اللي كانت غنات، وحتى اللجنه كان عجبهم صوتها بزاف. ولكن في الاخير كانت في الفريق ديال ادم ليفين، ولكن هذاك العام ماشي هي اللي ربحت في دو فويس، كانت جات في المرتبه الثالثه. ولكن من وراء هذا البرنامج زادت الشهره ديالها اكثر وتبعوها بزاف ديال الناس. وفي نفس العام كانت وقعت واحد العقد مع واحد الشركه كبيره ديال الغناء سميتها ايلاند ريكوردز. البنت اللي كتشوف بعيد بغات الحلم ديالها يزيد يكبر وتشهر في العالم، وداك الشيء اللي وقع، كسبات جمهور كبير كيف ما كانت كتبغي. كريستينا كان كيعجبها الميت اند جريت، بحال دوك الايدول فاش كيكونوا في شي تجمع وكيجيو عندهم المعجبين ديالهم باش يشوفوهم ويتصوروا معاهم وياخذوا لي سيناتور ديالهم. وفين ما كانت كريستينا كتمشي لشي حفل ولا شي ايفنت كان خوها ديما كيكون معاها وهو اللي كان كيلعب الجيتار في الفرقه ديالها. ولكن للاسف هذاك الشيء كله اللي حلمت به كريستينا كيسالي بواحد الصدمه اللي صدم العالم كامل. نهار 10 يونيو سنة 2016 كريستينا كان عندها واحد العرض في أورلاندو اللي كيتواجد بفلوريدا، وكانت هذيك الحفلة وحدة من الجولات اللي كانت كدير في هذاك النهار بالضبط. ومع الجوج ونص ديال النهار كريستينا كانت نشرت واحد المقطع على الفيسبوك وكتطلب فيه المعجبين ديالها باش يحضروا للحفل اللي غادي دير باش يساندوها ويشجعوها.
Hey guys, what's up? We're in Orlando today. Please come to the show if you live near Orlando, Florida. We are at the Plaza Live. Please come out. وهذيك الحفله حتى هي كان فيها 200 دكريت. الثمن ديال هذاك الحفل كان رخيص بزاف، كان غير شي $15، وهذاك الثمن خلى الحضور ديال الناس يكون كتير. جاو بزاف ديال الناس. بدات الحفله مع 7 ديال العشيه، والناس كلهم كانوا ناشطين وكيغنيو معاها، ولكن واحد من المعجبين ديالها ما كانش ناشط وفرحان كيف ما الاخرين، وكان شداتو الكاميرا هذاك النهار وهو واقف في اللور ديال القاعه، حتى حد ما كان عارف ان هذيك الليله غادي تكون هي الجوله الاخيره ديال كريستينا غريمي. هذاك الشخص كان سميتو كيفين لوبل، تزاد نهار 10 مارس سنة 1983 بفلوريدا. كان شخص اللي غريب وما كانوش عنده صحاب من صغره، حتى حد ما كان كيبغيه، لدرجة أن حتى الأم ديالو ما كانتش حنينة فيه، وداك الشيء خلاه تقريبا يدوز كاع الوقت ديالو وهو غير في الانترنت. سنة 2010 ملي ماتت الأم ديالو كان كيلوم راسو بزاف حيت كان ديما كيشجعها أنها تنتحر، ولكن من بعد الوفاة ديال الأم ديالو الأب ديالو كيتزوج مرة واحدة أخرى، واللي كانت ديما في المشاكل مع كيفين واللي ما كانش كيحملها. ولكن من دازت مده كيفين قرر انه يعزل راسو على العالم، خرج من الجامعه ومشى لبيتو وسد عليه. تخيلوا لدرجه انه سد الشراجم ديال بيتو بورق الالومنيوم باش ما يبانش ليه الضو ديال سيدي ربي. الوقت ديالو في هذيك الوقيته كان كامل كيدوز غير في اللعب على الكمبيوتر. دازت اعوام هو هكاك حتى سنه 2015 مني بانت ليه كريستينا غريمي في اليوتيوب. كيفين كيف نقولوا وقع في الغرام ديالها، اول مره في حياته كيحس فيها انه كيبغي فيها شي حد ولا مهووس بها، لدرجة أنه ولا كيقول أنها غادي تولي هي الزوجة ديالو. كان الحب ديالو غير من طرف واحد، هو كيحلم غير بوحدو، وكريستينا ما عارفاش كاع واش كاين في الدنيا. تخيلوا لدرجة أنه باش يبين أنه هو الشخص المناسب باش يتزوجها مشى دار السبور وطيح تقريبا 23 كيلو من الوزن ديالو، دار زراعة ديال الشعر ودار حتى التبييض ديال السنان. كان في هذيك الوقيته كيبني وهم غير مع راسو، ولكن للأسف هذاك الوهم ديالو غادي يتحول لجريمة. قبل من النهار اللي غادي تكون فيه الحفله ديال كريستينا، كيفين حتى هو غادي يسافر لاورلاندو وغادي يشد تما واحد لوطيل، ولكن فاش كان جاب واحد الشكاره اللي كانوا فيها 2 ديال الفراده مع القرطاس. الغد ليه اللي كان فيها الحفل ناض وهز المحفظه ديالو اللي كان فيها السلاح، شد واحد الموس ولصقو بالسكوتش مع رجليه، لبس صباطو وهو يمشي. ولكن اللي غريب هو انه قدر يدخل لهداك الحفل. كيف ما قلت لكم الحفله كانوا فيها ناس كثار ومراهقين كثار، والوقيته فاش كانوا السيكوريتي كيديروا التفتيش على المراهقين هو قدر يتسلل ودخل. بدات الحفله ديال كريستينا مع 7، غنات مع الفرقه ديالها، ومن بعد ما سالات كان خاصها تمشي لهداك 200 دكريت اللي كدير. وكيف ديما خوها ماركوس ديما كيكون واقف حداها، وهي كتكون جالسه في واحد البيرو، ولي فان ديالها كيجيو لعندها باش يتصوروا معاها وياخذوا السيناتور ديالها. بقاو الناس هكاك واحد تابع الاخر حتى وصلت النوبه ديال كيفين. مني وصل حداها ما قال والو، بقى غير واقف وكيشوف. كريستينا في هذيك الوقيته كان كيسحب لها غير حشمان، ناضت من بلاصتها وقفات باش تعنقو باش تكسر هذيك الحشمه ديالو، ولكن هو في هذيك الوقيته جبد السلاح وتيرا فيها قدام خوها وقدام كاع الناس اللي كانوا تما. تيرا فيها ب4 ديال القرطاسات وهرب. خوها ماركوس في هذيك الوقيته تبعو كيجري، شدو ولكن كيفين حاول يفلت منه وجبد واحد السلاح اللي ما كانوش عارفينه فين مخبيه. ولكن هاد الخطره ما تيراش في خو كريستينا ولا في شي حد اخر، تيرا فرانسو. فديك الوقيته كريستينا كانت باقيه حيه. مني جات سيارات الاسعاف وداوها للمستشفى باش يحاولوا يعتقوا حياتها، كانت تما على برا الالاف من المشجعين ديالها واللي كانوا كيطلبوا الله انه ما يجرى ليها والو. انتشر الخبر ديال داكشي اللي وقع بسرعه في وسائل التواصل الاجتماعي، ولكن من بعد ساعات قليله كيخرجوا الاطباء من غرفه العمليات كيعلنوا الخبر اللي صدم امريكا والمعجبين ديالها في العالم كامل. كريستينا غريمي ماتت في السن ديال 22 عام. تخيلوا الصدمه ديال المعجبين ديالها واللي كيشوفوا ان الايدول ديالهم تقتلات قدامهم بهذيك الطريقه في هذيك الليله. الموت ديالها دار ضجه كبيره في هذيك الوقيته، وهنا غادي نخلي لكم اخر صوره واخر فيديو ديالها قبل ما تموت.
ولكن السؤال اللي كانوا كيتسالوه في هذاك الوقت هو علاش كيفين قتل كريستينا الا كان فعلا معجب بالسر ديالها، وكيفاش قدر يدخل لهذاك الحفل ومعاه السلاح. الشرطه من بدات الابحاث ديالها عرفوا ان الماضي ديال كيفين كان عامر بالاحداث. لقاو في المنزل ديالو دلائل اللي كانت كتبين انه فعلا كان مهووس بكريستينا ومن مده طويله، وكان خطط مزيان الهجوم اللي دار قبل ما يجي الحفله، وكان قتلها حيت عرف انها كانت على علاقه مع المنتج ديالها. الشرطه في هذيك الوقيته كانت حققت حتى مع الاداره ديال البلاصه فين كانت دارت كريستينا الحفل ديالها، واكتشفوا من بعد ان الفريق ديال السيكوريتي اللي كان خدام في هذيك البلاصه كان تبدل غير سيمانه من قبل من الحفله، وان الفريق الجديد اللي تولى الحراسه ديال هذاك الحفل ما شددوش على التفتيش ديال الناس اللي كانت حاضره في هذيك الليله. داكشي علاش كيفين قدر انه يدخل معاه السلاح في هذيك المحفظه ديالو. من بعد الوفاه ديال كريستينا الملايين ديال الناس حزنت على الوفاه ديالها، كلشي كان في صدمه، خصوصا خوها ماركوس اللي كانت الاخت والصديقه المقربه ديالو. كلشي كان كيشهد على الاخلاق والتواضع والحب ديالها للجمهور ديالها. ولكن رغم الوفاه ديالها الصوت ديالها باقي حاضر لحد الان. الاغاني والفيديوهات ديالها باقيين كاينين في اليوتيوب وباقيين كيتفرجوا فيها الملايين ديال الناس. كانت هذه القصه الكامله ديال كريستينا غريمي. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، بغيت نعرف الراي ديالكم في لي كومونتير. ما تنساوش لايك كيف ديما، ونشوفكم في قضيه واحده اخرى ان شاء الله. بسلامه.